الحمد لله على فضله، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف رسله، وبعد. نتم في هذا اللقاء المبارك في هذا المسجد المبارك ما كنا قد بدأناه في اللقاء الماضي حول حديثنا عن السفر في كتاب الله جل وعلا. وبينا في اللقاء الأول مفردة السفر في لغة العرب، وبينا أنها تأتي في القرآن على مفردة السفر ومفردة الضرب في الأرض. ثم ذكرنا فضل المهاجرين الأولين، ثم ثنينا بقضية أحكام المسافر، وبينا أن المسافر هو ذلك الذي يغادر بلدته إلى بلدة أخرى ويتعارف الناس على أنه مسافر. وبينا ما يتعلق بأحكام الصلاة مما وضعه الله عن المسافر تخفيف الصيام. فالله عز وجل قال: فمن شهد منكم الشهر، يعني رمضان، فليصمه، والأمر للوجوب. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. لكن لو صام صح وجاز صيامه على الصحيح. ويوجد بعض آراء فقهية ضعيفة لا يرون أنه يصوم، لكن الحق يعني الذي عليه الفتوى وعلماء المسلمين كثيرا على أنه يصوم، خاصة إذا كان في رمضان وخشي أنه لو أفطر لا يستطيع بعد ذلك أن يقضي. والصوم مع الناس الإنسان يجد في نفسه عانة عليه. وفي الحديث ليس من البر الصيام في سفر، لكن هذا يحمل على أن الإنسان إذا كان في غير رمضان أو كان في يوم شديد حار قائض ولا يقوم أحد بخدمته، يعني كل حديث ينزل في منزلته. لكن موضع الشاهد من أن الله جعل السفر من الأعذار التي من حق المؤمن أن يفطر بسببها بنص الكتاب: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ظاهر قال الله عز وجل: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. الرهان جمع رهن، والآية تتحدث عن الدين لأنها جاءت بعد قول الله عز وجل: إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى. فمن يقرض أحدا من الناس مالا يحتاج أن يوثق ذلك الحق الذي له، وهذا أبسط حقوقه. فالأصل أنه يكتب، والله يقول: ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. لكن لو فرضنا، الآية تقول: أن كنتم أيها المؤمنون في سفر ثم لم تجدوا كاتبا يكتب هذا، فمن حقك أنت أيها المقرض أن تأخذ شيئا من متاع ومال من أقرضته تبقيه عندك رهينة حتى يوفيك حقك، فإذا وفاك حقك رددت إليه الرهن. واضح؟ وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. لكن هذه الآية لا تعني أن الرهن لا يجوز إلا في السفر، بدليل أن النبي عليه الصلاة والسلام وهو في المدينة مات ودرعه مرهونة عند يهودي. أراد صلى الله عليه وسلم شيئا من الطعام لأهله وذهب إلى اليهودي ليشتري منه، فاليهودي لما لم يعطه النبي صلى الله عليه وسلم الدراهم مقابل المتاع طلب من النبي عليه الصلاة والسلام شيئا يرهنه عنده، فأعطاه النبي عليه الصلاة والسلام درعه. وكانت الدرع عموما عند العرب شيء له شأنه لأنها آلة حرب، فأعطاه الدرع. ثم مات النبي عليه الصلاة والسلام والدرع مرهونة عند اليهودي. وفي هذا دليل واضح لما قلناه سلفا أنه يجوز دخول غير المسلم من أهل الكتاب إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. وأما مكة فلا يجوز بحال. قال الله عز وجل: إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. ولا توجد آية في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ما جاء التحريم في مكة. وهذا مما تختلف فيه البلدتان الطاهرتان، تختلف فيه مكة عن المدينة. لكن الموت في المدينة فيه نيل شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. ظاهر هذه آية. كذلك في السفر الإنسان أحيانا قد يفاجئه الموت ويريد أن يوصي، فحتى يصدقه الناس الورثة، لأن الورثة يريدون غالبا أن الوصية لا تكون حتى يقتسموا المال. فإذا جاء أحد وقال: لدي وصية، كأنه نغص على بعض الورثة ما كانوا يؤملون فيه.
فحتى تكون الوصية ماضية تحتاج إلى شهادة أن أين فلان؟ فلان مات. من يثبت أن هذا الكلام كلامه؟ نحتاج إلى شهود. فالله عز وجل أجاز في الحالة حتى لو غير مسلمين يعني ليسوا من أهل الإسلام. الله عز وجل يقول: اثنان ذو عدل منكم أو آخران من غيركم، يعني من غير المسلمين. وهذا يدل على أن السفر الأحكام فيه تتنزل، لأنه مظنة مشقة. فالصلاة الرباعية تصبح 2، والصيام يمكن أن تفطر، والشهادة يمكن أن تشهد في قضية الوصية بشاهد غير مسلم، كل ذلك مراعاة للسفر. ولذلك إذا خرجت قليلا قبل أن نعود الآيات يقولون: ليس من المروءة في السفر. أعيد: ليس من المروءة في السفر، يعني إذا أذنتم أن الإنسان يستحي منكم. يعني أنا الآن مثلا ألبس عباءة وأجلس معكم وأتحدث بنوع من الجدية يفرضها المقام الذي أنا فيه، لكن لو قدر أنني سافرت معكم، مع بعضكم، مع أحدكم في السفر، فلا يعقل أن تقبل مني أن أمكث بهذه الهيئة وأن أطلب منك أن تخدمني وتقوم بشؤوني. هذا لا يعقل. وإنما سأصبح واحدا منكم. فليس من المروءة في السفر، بمعنى أن الإنسان في سفره ثمة أشياء يحتفظ بها وهو بين الناس أو في دار إقامته، لكن في سفره يتقلل منها. لكن كما قلت مرارا، أين تبتلى يسافر معك من قل عقله ولا يفقه هذه الآداب، فإذا عاد حدث الناس بما رأى وقال: لا يغرنك كذا ولا يغرنك كذا ولا يغرنك كذا، أنا سافرت معه ورأيت كذا ورأيت كذا ورأيت كذا. هو أتى من جهله، وأنت ابتليت بصحبة من لم يفقه. ظاهر الآن. فقالوا: ليس من المروءة في السفر. هذه كيف حلها أن لا تسافر إلا مع ذي عقل، وليس كل أحد يصلح في الصحبة في السفر. ظاهر هذا باب. ذكر الله عز وجل السفر في خبر نبيه وكليمه موسى بن عمران. قال الله عز وجل أنه قال لفتاه: آتنا غداءنا لقد لقينا في سفرنا هذا نصبا. ما النصب؟ التعب. فالسفر مظنة التعب، مظنة المشقة، أيا كانت أحواله، حتى في عصرنا الحديث. فالسفر مظنة النصب، مظنة التعب، مظنة المشقة. ولهذا قال: لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. وهذا يدل على بشرية موسى، وهو بشر. فكل الناس، كل البشر يتعبون، يمرضون، يسقمون. وهذا مما اشترك فيه الأنبياء وغير الأنبياء، اشترك فيه الأنبياء وغير الأنبياء. ولا بد أن تفقه بشرية الأنبياء حتى لا تغلو فيهم أكثر من المنازل التي آتاهم الله إياها، لا في الحبيب الشفيع صلى الله عليه وسلم ولا في غيره. فالبشر يبقون بشرا، فالأنبياء لأنهم بشر يمرضون. والنبي صلى الله عليه وسلم داهمته الحمى، والله يقول عن عبده أيوب: رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ولأنهم بشر قد يتأتى منهم أن يكبروا ولا يرزقوا ولدا، قال: ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ولأنهم بشر قد يتأتى عليهم أن يقتلوا. الله قال عن بني إسرائيل: ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون، يعني تقتلون من النبيين. فالأنبياء يبقون بشرا. الكمال المطلق لا تكون إلا لله. والنبي عليه الصلاة والسلام مر معكم ذلك كثيرا: أشرف الخلق وأكملهم شج رأسه وكسرت رباعيته في يوم أحد، لأنه الله يقول عنه أنه قال للناس: قل إنما أنا بشر مثلكم. لكننا نعلم أنه لا أحد من البشر يعدل مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعده إخوته من الأنبياء والمرسلين. لكن العصمة لا تكون إلا للأنبياء والرسل، وأما غيرهم فيصيب ويخطئ أيا كان حاله، إن كان من آل البيت عليهم السلام، أو كان من غيرهم، أو كان من الفقهاء الأربعة، أو من الأئمة الأربعة، أو من فقهاء المدينة السبعة، أو غيرهم. كل أحد كما قال مالك يؤخذ من قوله ويرد.
يعرض كلامه على كتاب الله وسنة نبيه فيؤخذ منه القول، فإن وجدناه ذا دليل قوي أخذنا به، وإن لم نجده اعتذرنا له واحترمناه وأبقينا فضله، لا يلزمنا أن نأخذ بقوله. هذا في قضية لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. في سورة التوبة جاء ذكر السفر، قال الله عز وجل: لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة. النبي عليه الصلاة والسلام استنفر الناس للذهاب إلى الجهاد، فجل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كانوا معه، وكان ذلك اليوم لعثمان، حتى ورد أن النبي قال بعد أن أتاه عثمان بالمال: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم، ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. واضح؟ وكان منهم البكاؤون الذين جاءوا يريدون من النبي عليه الصلاة والسلام أن يحملهم، فاعتذر لهم، فقال الله عز وجل: ولعل الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. وكان منهم من تخلف من غير عذر لكنه كان صادقا مع الله، وهم الثلاثة الذين تاب الله عليهم: هلال بن أمية ومرارة بن الربيع وكعب بن مالك رضي الله عنهم وأرضاهم. وكان منهم من غير الصحابة منافقون ليس لديهم عذر ويحلفون بالله كذبا وسمعوا النداء وما أحبوا أن يشاركوا فيه ولا أرادوا، فأنزل الله عز وجل قوله: لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة. ما معنى عرضا قريبا؟ العرض هنا المنفعة. ما العرض؟ المنفعة. يقال عن الدنيا، أهل العلم يعني دائما يقولون عن الدنيا، هذه كلمة حسن أن تدونها، يقال الدنيا عرض حاضر يأكل منه البر والفاجر. الدنيا عرض حاضر يأكل منه البر والفاجر. فالله يقول: لو كان عرضا قريبا، لو كان هناك منافع قريبة، أو سفرا قاصدا يعني سهلا ميسرا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله يعني كذبا، فلم يقبل الله عز وجل توبتهم، وهذه السورة فضحت أحوالهم عياذا بالله. هذا ذكر السفر. جاء السفر كما قلت في أول اللقاء باسم الضرب في الأرض. يقول الله عز وجل في خاتمة سورة المزمل: يا أيها إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. الآن ما مضى يتحدث عن ماذا؟ عن قيام الليل. واضح؟ ثم قال رب العزة وهو أعلم بضعف عباده، قال علم. من الذي علم؟ الله. أن سيكون منكم مرضى. هؤلاء المرضى لا يستطيعون هذا القيام المذكور في أول الآية. ما المانع؟ المرض. علم أن سيكون منكم مرضى يعني لا يقدرون على هذا الذي قاله الله عز وجل في أول كتابه. وآخرون غير المرضى، وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. هؤلاء من؟ التجار الذين يسافرون من أجل التجارة. فهؤلاء لو أنهم قاموا الليل وأطالوا فيه لناموا في النهار عن تجارتهم وما قامت لهم الدنيا وما استقامت، فهم أشبه لا تقول المغامس يقول معذورون، أشبه بالمعذورين، لأن لابد في المجتمع يكون هناك أهل ثراء وأهل غنى يبنون المساجد، يفتحون دورا للأيتام، يؤسسون مدارس، يعطون الفقير. كل المجتمع يكون على هذه الحالة هذا محال ولن يقع. واضح الآن؟ فهؤلاء يعذرهم الله، يقول الله يعني يعلم أنه سيوجد في المجتمع وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، ثم قال وآخرون يقاتلون في سبيل الله. هؤلاء المجاهدون. فهؤلاء المجاهدون الذين يحمون الثغور ويحفظون الهمة لو قدر أنهم طوال الليل قاموا لما استطاعوا في النهار أن يدافعوا عن ثغور المسلمين. واضح؟ فلا يطالبون بمن لم يكن مثل حالهم. قال الفخر الرازي رحمه الله في مفاتيح الغيب تفسيره التفسير الكبير،
قال: وفي هذه الآية ساوى الله ما بين المجاهدين وأهل التجارة. ساوى الله ما بين المجاهدين وأهل التجارة، لكن المقصود هنا قد يحملها البعض على الفقراء الذين لا بد أن يرتحلوا من مكان إلى مكان طلبا للقمة العيش، وهذا يدخلون فيه ويدخل فيه التجار، لكن كذلك يدخل فيه بعض الإخوة الفضلاء، يعني تجدهم في بلادنا وفي غير بلادنا، يعني ينتقلون من بلد إلى بلد، من دولة إلى دولة، يبحثون عن الرزق، يسدون الجوع عن أهليهم وعن ذويهم، وكلما حصلوا على مال أو توفر لديهم شيء بعثوه إلى أمهاتهم وإلى أزواجهم وإلى أولادهم، فهؤلاء أقرب حالهم إلى حال المجاهدين، لأنه بهذا المال الذي يبعثونه بيوت مسلمة تقوم، وبيوت مسلمة تعيش، وبيوت مسلمة يربى أبناؤها، يذهبون إلى المساجد، لأن الفقر بلا شك يقطع الكثير من طرائق وصول المجتمع المسلم إلى بغيته. هذه آية تتحدث عن قضية السفر، هذا الذي أذكره الساعة، والعلم عند الله عن الآيات التي ورد فيها ذكر السفر في كتاب الله جل وعلا. وقد قال بعض أهل العلم: إنما سمي السفر سفرا لأنه يسفر عن أخلاق الرجال، وهذا محتمل، لكن كما بينا في قضية المروءة، وكما بينا فيما وضعه الله عز وجل عن بعض عباده. تبقى مسائل على عجل أقولها، وهو قضية متى تبدأ تقصر الصلاة. كانوا يقولون إذا فارق بنيان البلدة، كلام الفقهاء السابقين رحمة الله تعالى عليهم، وهذا حق في زمانهم، لكن الآن لا يوجد شيء ضابط لقضية بنيان البلدة. يعني بعض المدن مثلا، من تفهموا غلط لو قلت جدة إلى مكة، لكن نجيب بلدة ثانية، يعني بعض المدن تكون شبه متصلة بعضها إلى بعض، يعني من مدينة إلى مدينة لا تكاد تخلو. والله يقول عن قوم سبأ: وجعلنا بينه وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة، يعني ما يفقد الإنسان بنيان. لكن إذا كنت تسافر برا، فمن اللحظة التي تصل فيها إلى ما يعرف بين قوسين عند الناس بنقاط التفتيش التي على مداخل المدن، هذه هي الفيصل في قضية السفر. إذا وصلتها تجاوزتها فأنت خرجت من البلدة، وأنت قادم إذا دخلتها فأنت دخلت البلدة، لكن قبل أن تدخلها ما زلت مسافرا. واضح؟ وبالنسبة للمسافر بالطائرة، كنا قديما نقول للناس بالعامية، نتكلم مضطر، إذا قطعت ما يسمى بالبوردنج، لكن الآن مشكلة كرت صعود الطائرة يعني يستخرج قبلها بيوم يومين، فلا يمكن أن يكون ضابطا. لكن ما هو الضابط في الأمر؟ إذا دخلت الصالة الداخلية فأنت مسافر، إذا دخلت ما يعرف بالصالة الداخلية قبل أن تصعد الطائرة فأنت مسافر. فإن صليت يمكن أن تقصر ويمكن أن تجمع، وسأعطيك طريقة. الآن لو أردت أن تسافر على طائرة الساعة 3 عصرا من جدة من هنا، والسفر تقريبا 2.5 ساعة، فستصل إلى البلدة التي أنت ذاهب إليها، لن تخرج من الطائرة وتصل إلا والمغرب قد أذن، وأذن عليك الظهر في جدة، لم تذهب إلى المطار بعد. ما الحل هنا؟ لا تصلي الظهر، أعيد، لا تصلي الظهر وأنت في بيتك، لا تذهب إلى المسجد، لا تصلي الظهر، واذهب إلى المطار. فإذا جئت المطار ودخلت الصالة الداخلية أصبحت متلبسا بالسفر، فصل الظهر والعصر جمع تقديم، لأنك ما زلت في وقت الظهر، لأن وقت الظهر ينتهي عند صلاة العصر. فصل الظهر والعصر ركعتين جمع تقديم، وادخل الطائرة وأنت مطمئن، فمتى ما وصلت أمامك صلاة مغرب وعشاء يمكن أن تجعلها جمع تقديم أو تأخير. واضح الآن؟ لأنك لو صليت الظهر في جدة لن تستطيع أن تصلي العصر، لأنه لم يدخل وقته، وحتى تجمعه لابد أن يكون تبعا للصلاة الأولى، فتضطر أن تصلي في الطائرة، ولك أن تصلي في الطائرة، لكن هذه الطريقة أمثل. وأما الصلاة في الطائرة فإن أغلب الطائرات التي تتبع الخطوط السعودية جزاهم الله خيرا فيها مصلى، وإن كان لا يوجد فالله يقول: فاتقوا الله ما استطعتم. وأنا كنت يعني أقنع القائمين على الطائرة أنني سأصلي، فحتى إذا ذهبوا بالطعام استقبلت القبلة حتى لو في الممر. وأنت تعرف الآن
يمكن أن تعرف الكعبة أين من خلال الطائرة، ولا يلزم أن تكون أنت مستقبل كابينة القائد، حتى لو استقبلت الناس ابحث عن القبلة ما استطعت. وإذا قلت أنك تصلي وأنت جالس، صلي على الأقل تكبيرة الإحرام وعلى الأقل الركوع، واجعل الجلوس للسجود والجلوس بين الشدتين. واضح؟ اجتهد قدر الإمكان. هذا ما يمكن أن يقال حول أحكام السفر، والعلم عند الله، وصلى الله على محمد وآله، وأطلنا عليكم والحمد لله رب العالمين.